الشيء اللي قام به سيادة مجيد سيدي سعيد قبل 3 أيام، والناس كان ما فهموش مليح، راه بصحة جيدة وراه مع طبيب. ما يتخلاش على المنصب تاعو. احنا ما نحبوش تخلى على المنصب تاعو. قدمنا عليه ومازال يقدم. انا كبر منه في السن واني باقي، لازم هو يزيد. لهذا المرض يحضر ويغيب. شكون اللي ما يمرضش؟ كاين grippe، la grippe، الانفلونزا، la grippe تقتل قبل الامراض الاخرى.